في شاعر المليون للشعر مضمار، والسابقة في الشوط تظهر بيدها، مضمرين بكار الأفكار شعار، وكلا يحضر بكرته في وعدها، واللي تردت في شاعر المليون للشعر مضمار، والسابقة في الشوط تظهر بيدها، مضمرين الهجن ذا الليل شعار، وكلا يقدم بكرته في وعدها، واللي تردت لا يدور لها اعذار، معذورة ما دام قذا جهدها، واللي تعوص وتضرب الحاج يسار تشلف الدنة وترجع بلدها. مضمرين بكار الأفكار شعار، وكلا يحضر بكرته في وعدها، واللي تردت لا يدور لها اعذار، معذورة ما دام قذا جهدها، واللي تعوص وتضرب الحاج يسار تشلف الدنة وترجع بلدها، وأنا محضر بنت صوغان الأفكار من حبها عندي تفحم وحدها. أنا ذلولي بنت صوغان الأشعار من حبها عندي تفحم وحدها، إن جارها الله من تصاريف الأقدار جاءتك وجاك الجيش كله بعدها. إن جارها الله من تصاريف الأقدار جاتك وجاك الجيش كله بعدها، الله عليها من مقاريد الأنظار، وصلت تحسك ما غشاها زبدها، وتلقفوها بالعلم رمز وشعار، وصفق لها من هو بعينه شهدها، ومن روبها تو المنصة كمطار يلي تزعفرها من الطاس زدها. شبهت بالهجن الأصيلات الأشعار، وقصيدتي تراثهن مددها، اعتز به واقف له جلال وكبار، واحد شرف يسعد من هو وردها، أغلبنا في ماجب الضيف والجار يحلب لبنها قبل يذبح ولدها. شبهت بالهجن الأصيلات الأشعار، واحد شرف يسعد من هو وردها، أغلبنا في ماجب الضيف والجار يحلب لبنها قبل يذبح ولدها، وتراثنا من دونه نبيع الأعمار، وبأفعالنا روس المعالي صعدها، واليوم ضاق الجو من كثر الأقمار، تبث حقد اللي الحقده رصدها، غزا الشعر قبل أمس غازين الأفكار، قوما على الساحة دفعها حقدها، تلفقوا ثم جاوا من كل الأقطار، هذا يصبحها والآخر هجدها، هذا يحرف فالأدب سر وجهار، وهذاك يذبح موهبة في مهدها، وقفوا على بل الشعر في وقت الأسحار، غاروا على الساحة وعروا جسدها، وصاحت بعد ما شافت سترها طار، ووقف ولد زايد محمد سعدها. غزا الشعر قبل أمس غازين الأفكار، قوما على الساحة دفعها حقدها، تلفقوا ثم جاوا من كل الأقطار، هذا يصبحها والآخر هجدها، هذا يحرف فالأدب سر وجهار، وهذاك يذبح موهبة في مهدها، وقفوا على بل الشعر في وقت الأسحار، غاروا على الساحة وعروا جسدها، وصاحت بعد ما شافت سترها طار، ووقف ولد زايد محمد سعدها، قال ابشري بالستر وبردة الثار، واضفى عليها سترها ما نشدها، واستل سيفا في المواجيب بتار، واطلب رد البل على من فقدها. قال ابشري بالستر وبردة الثار، واضفى عليها سترها ما نشدها، واستل سيفا في المواجيب بتار، واطلب رد البل على من فقدها، على خطى زايد خطوي ما بار الحاجة اللي في خياله وجدها، على خطى زايد خطويه ما بار والحاجة اللي في خياله وجدها، أغنى العرب من شوف أكاديمي يستار، ومن شوفه مر من السخافات ودها. على خطى زايد خطويه ما بار والحاجة اللي في خياله وجدها، أغنى العرب من شوف أكاديمي يستار، ومن شوفه مر من السخافات ودها. شفت الشعر بستان وابوابه ازهار، وقطفت ما يسقي المشاعر شهدها، قطفتها من ديرة تنبت احرار، من دار ابو مشعل ذراي وسندها. سلامتكم.